السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم خواتي، إن شاء الله تكونوا لاباس. معكم زياد أوتو. رجعنا لكم فيديو جديد، جبنا لكم فيه تشكيلة مختلفة من أنواع السيارات، فيه أكثر من 30 سيارة. إن شاء الله تنال إعجابكم، وإن شاء الله هيكون بيناتكم اللي مكتوبة له واحدة من السيارات. المهم خواتي، بلا إطالة، اللي مش مشترك في القناة يشترك ويفعل زر الجرس ويضغط زر اللايك ويعمل لنا كومنتير. واللي عنده اي حاجة ولا اي استفسار ولا عنده اي سيارة حابها يكتبها لنا في كومنتير، واحنا ما علينا الا ان نحاولوا نوفروها له في قادم الفيديوهات ان شاء الله. المهم خوتي، السيارات اللي راكم تشوفوا فيهم كامل راه موجودين في الفيديو، وارقام اصحاب السيارات تجدونها في صندوق الوصف. ينصح الخبراء اليابانيين باتخاذ الإجراءات التالية: サブスクライブ、ライク、コメント、フェイブレット。بكم خوتي من جديد. نبدو مع السيارة الأولى، رونو كونغو 2014 مازوت 1.5 110 شوفو، ماشية 112 ألف كيلومتر. السعر يقول مولاها 130 مليون وقابل للتفاوض. السيارة اللي بعدها خاوتي زوطي زاتسون إيسونس 0.8 52 شوفو، ماشية 134 ألف كيلومتر. السعر يقول مولاها 34 مليون وقابل للتفاوض. السيارة اللي بعدها خاوتي بيجو 300 إيسونس 1.2 72 شوفو، ماشية 136 ألف كيلومتر. مولاها راه يقول عطاوها 95، ماهيش بعيدة. السيارة اللي بعدها خاوتي كليو 1997 مازوت 1.9 65 شوفو، ماشية 400 ألف كيلومتر. السعر يقول مولاها 48 مليون وقابل للتفاوض، يحسبها لك 45 46. السيارة اللي بعدها خاوتي فيات انو 1991 ايسونس 1.4 71 شوفو، ماشي 400 ألف كيلومتر. السعر يقول مولها 19 مليون وقابلة للتفاوض، يساعدك فيها. السيارة اللي بعدها خاوتي بولو لايف 2013 ايسونس 1.4 85 شوفو، ماشية 179 ألف كيلومتر. السعر يقول مولها 175 مليون قابل للتفاوض. السيارة اللي بعدها خاوتي فورد فوكس 5 بورت 2008 ايسونس 1.6 100 شوفو، ماشية 252 كيلومتر. مولاها راه يقول عطاوه 80 مليون ويقبل التبادل. السيارة اللي بعدها خاوتي شيفرولي سبارك 2007 ايسونس 1.0 68 شوفو، ماشية 186 ألف كيلومتر. السما ماهيش ماشية طول. السعر يقول مولاها 66 مليون فيكسي. السيارة اللي بعدها خاوتي بيجو بارتنير تيب بي 2011 مازوت 1.6 اش دي 112 شوفو، ماشية 250 ألف كيلومتر. السعر يقول مولاها 140 مليون ثابت. السيارة اللي بعدها خاوتي نيسان كاشكي 2017 مازوت 2.0 150 شوفو، ماشية 118 ألف كيلومتر. مولاها راهو يقول 270 عطاوه. سيارة ما شاء الله نقية بزاف. السيارة اللي بعدها خاوتي داسيا لوغان 2012، هذه متوفر فيها الغاز خاوتي 1.4 75
شوفوا ماشية 209 ألف كيلومتر. السعر راهو يقول مولاها عطاوه 132 مليون، وماهيش بعيدة. السيارة اللي بعدها خاوتي تويوتا هيليكس 2007 مازوت 2.5 102 شوفو، ماشية 290 ألف كيلومتر. مولاها راهو يقول عطاوه 208 مليون. السيارة اللي بعدها خاوتي كيا ريو 5 بورت 2003 إيسونس 1.3 87 شوفو، ماشية 300 ألف كيلومتر. السعر راهو يقول مولاها عطاوه 64 مليون. السيارة اللي بعدها خاوتي غونا ميني تروك 2014 إيسونس 1.0 ماشي 100 ألف كيلومتر. السعر راهو يقول مولاها 65 مليون، ويريقلك فيها قابل للتفاوض 62 61. السيارة اللي بعدها خاوتي كيا بيكانتو 2014 إيسونس 1.2 ماشية 170 ألف كيلومتر. مولاها راه يقول يقبل التبادل، سما يبدل. السعر راهو حط لها 111 مليون وقابل للتفاوض. السيارة اللي بعدها خاوتي داسيا لوغان 2016 إيسونس 1.2 ماشية 85 ألف كيلومتر. مولاها حط لها، مولاها قالك عطاولي 154 مليون، وماهيش بعيدة. السيارة اللي بعدها خاوتي نيسان ميكرا 2012 إيسونس 1.2 80 شوفو، ماشية 68 ألف كيلومتر. هذه ماهيش ماشية خاوتي، تقدروا تقولوا جديدة. السعر راهو حط لها مولاها 122 مليون، وقابل للتفاوض يريقلك 120. السيارة اللي بعدها خاوتي غريتوال فلوريد 2016 إيسونس 1.5 105 شوفو، هذه ماشية خاوتي 90 ألف كيلومتر. السعر راهو يقول مولاها 155 مليون، مقابل للتفاوض يريقلك 152. السيارة اللي بعدها خاوتي بيجو 207 2013 إيسونس 1.4 75 شوفو، ماشية 117 ألف كيلومتر. هذه ثاني ماهيش ماشية خاوتي. السعر راهو يقول مولاها عطاهم 130 وما باعش. السيارة اللي بعدها خاوتي رونو توينغو 2013 إيسونس 1.2 75 شوفو، ماشية 170 ألف كيلومتر. السعر راهو يقول مولاها 105 مليون، مقابل التفاوض يحسبها لك 103 102. السيارة اللي بعدها خاوتي فيات 2008 إيسونس 1.2 69 شوفو، ماشية 273 ألف كيلومتر. مولاها راهو يقول 70 مليون فيكسي. السيارة اللي بعدها خاوتي سوزوكي ماريتي 2007 إيسونس 0.8 47 شوفو، ماشية 300 ألف كيلومتر. السعر راهو يقول مولاها 45 مليون، مقابل للتفاوض. السيارة اللي بعدها خاوتي بيجو 308 2011 مازوت 1.6 اش دي 112 شوفو، ماشية 245 ألف كيلومتر. السعر راهو يقول مولاها عطاوه 143 مليون وما باعش. السيارة اللي بعدها خاوتي فيات إنو 1993 إيسونس 1.4 71 شوفو، ماشية 300 ألف كيلومتر. هذا السيد قالكم نقبل التبادل خاوتي، يقبل يبدل. السعر راهو يقول 19 مليون عطاوه. السيارة اللي بعدها خاوتي نيسان إكستريال 2004 مازوت 2.2
150 شوفوا ماشية 312 ألف كيلومتر. سعرها يقول المولى عطاو 85 مليون وما راهيش بعيدة. السيارة اللي بعدها خاوتي كيا بيكانتو 2008 إيسونس 1.1 65 شوفو ماشية 144 كيلومتر. خاوتي هذه ماهيش ماشية طول خاوتي، هذه 144 ألف كيلومتر سما راهي ماهيش ماشية. سعرها يقول مولاها عطاوه 97 مليون وما باعش. السيارة اللي بعدها خاوتي هيونداي تيكسون 2008 مازوت 2.0 177 شوفو كاتكات ماشية 300 ألف كيلومتر. سعرها يقول مولاها 95 مليون فيكسي. السيارة اللي بعدها خاوتي غولف كات 2002 مازوت 1.9 100 شوفو ماشية 350 ألف كيلومتر. سعرها يقول مولاها عطاوه 80 وما باعش. السيارة اللي بعدها خاوتي بيجو 106 2000 مازوت 1.5 58 شوفو سعرها يقول مولاها 50 مليون وقابل للتفاوض. السيارة اللي بعدها خاوتي بيجو 207 2012 إيسونس 1.4 75 شوفو ماشية 200 ألف كيلومتر. سعرها يقول مولاها 100 عطاو 111 مليون خاوتي. السيارة اللي بعدها خاوتي ميغان 2000 مازوت 1.9 65 شوفو ماشية 450 ألف كيلومتر. مولاها قالكم نقبل نبدل. سعرها يقول 56 مليون فيكسي. السيارة اللي بعدها خاوتي سيمبول 2012 هذه فيها الغاز خاوتي. المحرك 1.4 75 شوفو ماشية 118 ألف كيلومتر. سعرها يقول مولاها 85 مليون فيكسي. السيارة اللي بعدها خاوتي غولف 3 1995 إيسونس 1.4 60 شوفو ماشية 201 ألف كيلومتر. مولاها راه يقول عطاو 60 مليون وما باعش. السيارة اللي بعدها خاوتي بيجو 206 2004 إيسونس 2.0 177 شوفو ماشية 238 ألف كيلومتر ماهيش ماشية خاوتي. مولاها قالكم نقبل نبدل السعر 88 مليون خاوتي بريفيكسي. خاوتي السيارة ما شاء الله هذه. إن أعجبك الفيديو لا تنسى الإعجاب والاشتراك في القناة.